Bon, السلام عليكم خوتي. J'espère que tout le monde va bien. حبيت نقول انه je voulais faire juste هاد la vidéo. En tous les cas, c'est la première vidéo que je fais de toute ma vie. حبيت نقول برك باللي حبيت نهضر شويه على المنتخب الوطني ou bien l'équipe nationale. كيما تعرفوا اليوم la situation اللي رانا عليها elle est pas vraiment énorme كيما قال الاخر, c'est-à-dire c'est pas une situation gaie. Voilà. Donc, mais n'empêche qu'il y a des choses كي تشوفهم والله العظيم غير الانسان يحير d'un côté و d'un autre côté راسك يوجعك, d'un autre côté راسك يوجعك parce que bon, اللي توجع الراس déjà la situation تاع l'équipe nationale توجع الراس, les résultats اللي راه اليوم وكذا ونونيه و tout le reste. بصح اللي تحيرك انه الناس بزاف ولات تفلسف تفلسف, وكاين اللي يعرف بالون يتفلسف واللي ما يعرفش بالون لا يتفلسف. تسمى الناس كامل ولات تفلسف اليوم, وهذه اللي تحيرك. انا هذه اللي وجعتني اكثر من la situation تاع l'équipe nationale, parce que خسرنا compétition, tant pis, on a perdu déjà une compétition, c'est ni la première ni la dernière اللي راح نخرجوا فيها en premier tour, parce qu'on n'est pas. الناس تقول لك حنا on est une nation de football. شنو nation de football؟ الله ينعل الشيطان, شنو nation de football؟ Brésil nation de football, l'Allemagne nation de football, l'Italien nation de football, la Hollande nation de football, l'Espagne nation de football, مصر nation de football, Ghana nation de football, l'Argentine nation de football. تا كيف وقتاش وليت انت nation de football؟ كيفاش ولينا nation de football؟ الله ينعل الشيطان يا ناس, كاينش حنا nation de football. انا دي غير فهموا هادي, qu'est-ce qu'on a foutu باش ولينا nation de football؟ واش دينا؟ Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique, حاشاكم, Coupe d'Afrique في الجزائر 5 juillet. ماشي même pas حنا جبنا Coupe d'Afrique من l'Afrique, دينا Coupe d'Afrique في l'Europe في الجزائر في 5 juillet, ولينا nation de football. واش درنا حنايا في التاريخ؟ فتنا premier tour خطره واحده تاع Coupe du monde et encore. كيش ولينا une nation de football؟ وراهم les infrastructures تاعنا باش حنا ولينا une nation de football؟ وراه la culture footballistique اللي عندنا باش حنا ولينا اليوم nation de football؟ الشعب تاعك يعرف بالون تاع باش nation de football؟ كيش ولينا nation de football؟ انا غير هادي غير فهموها لي. De un, donc on est une équipe qui se charge, تحوس على روحها. ارجع ما تردوناش nation de football يا ناس. Nation de football حاجه كبيره. فرنسا ماشي nation de football يا صاحبي, خلق البالون عندهم ماشي nation de football. الله ينعل الشيطان. هادي وحده. ثانيا خسرنا équipe nationale, خسرنا, c'est bon, خسرنا partie, خسرنا partie تونس ولا المروك ولا مصر ولا peu importe. Plus important, c'est de la restructuration تاع هاد l'équipe. بصح ما نكسروهاش, حنا رانا نكسرو فيهم يا ناس, راكو تكسرو في les joueurs. صح انا je suis contre بزاف صوالح في l'équipe nationale, mais c'est une critique que je la garde pour moi. انا je suis profane en la matière de football باش نتفاهموا. ما رانيش نهضر parce que انا connaisseur ولا نعرف بالون. ما نعرفش بالون, ما عمري ما شفت بالون, نشوف غير l'équipe nationale. Mais n'empêche que بزاف بزاف هكذا الناس تولي تخاف تجي تلعب في الجزائر, parce que باش تقول لي عندك انت مدرسه محليه, تسمح لي خويا العزيز, انا صغير ماشي كبير في العمر باش نتفاهموا, بصح ال championnat تاع الجزائر عندي 15 عام ما شفتهاش. Pour que vous soyez d'accord, pour que vous soyez au courant. هذا ما كان عندي 15 ans ماشي ال championnat, parce que ما كاش مستوى. هذه هي الحكايه. لعابه يدو 600 و 400 ومليار, رحم بابك لاعب يدي مليار, الله ينعل الشيطان. Amorti de balle ما عادش يديرها صاحبي, contrôle orienté ما يديروش الا من رحم ربي. كاين حبات, كاين شويه حبات يصلحوا. على كل حال باش ما نظلموش الناس كامل, mais n'empêche que اليوم ما كاش بالون في الجزائر. Donc ce qui fait هاد الناس اللي راهي تجينا من c'est des Algériens, تحب ولا تكره, كاع الجزائر, كاع الجزائريين, وما كاش واحد يقول فلان جزائري وفلان ماشي جزائري. راه في ال nationalité غير يقول لي او يجوا يلعبوا صغار في العمر, يجوا dans un très grand niveau, dans des très grands clubs. علاش حنا نكسروهم؟ علاش الناس في l'Europe تقيمهم وحنا يجوا للجزائر نكسروهم؟ انا شفت فاغولي محرز صفر في 5 juillet، ماشي من البارح. سامحوني، انا شفت محرز، قلت لكم، وفاغولي وجماعه كامل، ماشي غير محرز وفاغولي، سوداني وسليماني وقديوره ومجاني وكذا، الناس تصفر عليها في 5 juillet. C'est pas ما نقيموهمش، حنا ما مقيمينهمش. Passage à vide تاع ابراهيمي قد الرعد، ما كاش اللي يصفر عليه في الدراكا. Passage تاع فاغولي قد السخط، ما كاش اللي يصفر عليه في المسطايل العام اللي فات. Et pourtant هما يخلصوا، حنا ما نخلصوش. Donc la faute جاب لي ربي، ياه جاب له العلم ربي سبحانه. En tous les cas، ما على باليش اذا je suis le seul qui a cet avis، بصح n'empêche que نقولو، parce que انا لحقت لا وليت نشوف العجب، وليت غير كثر انه الناس اللي ولات الناس، que ce soit des anciens joueurs ولا des journalistes. واش من journaliste؟ Journaliste تاع اللفت هادو، journalistes هادو savent même pas faire une critique. اليوم خسرنا ماتش مع تونس، vous parlez de départ de Leekens. معليش معليش، malgré que Leekens هذا il est ce qu'il est، انا je le prends pas sa défense parce qu'il n'a rien démontré à l'heure actuelle، mais n'empêche que السيد عنده شهرين يا ناس. سيد عنده شهرين، ما عندوش قرنين، عنده شهرين. شهرين انت جبناه en pompier، ما جبناهش en qualité de sélectionneur، باش نتفاهموا. Il a pas eu le temps même pas de voir اللعابة يلعبوا، ما il connaît personne. Donc ne viendrez pas اليوم باش تقولوا لنا باللي Leekens ما يصلح. معليش اسيدي، on va avec vous بلي Leekens ما يصلحش، وانا je partage parfaitement votre avis parce que انا جزائري وشعبي، ماشي je suis pas connaisseur تاع بالون، نقولها ونعاودها. بصح quand vous parlez de départ تاع président fédération، déjà primo محمد روراوة انا je le connais pas، انا بعيد كاع كل البعد، ما عندي حتى معرفه معاهم ولا هذا، شعبي شعبي tout court. بصح quand vous parlez du départ تاع محمد روراوة، الله يرحم الوالدين يا خاوتي، انا غير فهموني، كي ما كانش روراوة في la fédération algérienne، واش دارت la FAF algérienne؟ نفرحوا كي نربحوا تشاد، يا ربك يا ناس، كنا نفرحوا نربحوا تشاد، نفرحوا. نجيبوا النيجر نضربهم بثلاثه هنايا، الناس تبات برا. النيجر، محمد روراوة دانا لعبنا، on était présents pratiquement في كاع les CAN، présents. On n'a pas participé 2006 et 2008 خاوتي. اليوم on est présents في كاع les CAN. وحده رحنا deux coupes du monde في وقت روراوة. روراوة il est bon، il est mauvais، sa façon de gestion، انا الامر ما يهمنيش، انا النتائج تهدر. ما عليناش، les gens اللي يعرفوا مليح بالون ويعرفوا الكواليس تاع football يقولوا بلي محمد روراوة ماشي مليح. بصح سمحوا لي، est-ce que c'est le moment de relever روراوة dans la situation اللي رايح؟ Déjà l'équipe ما على بالناش est-ce que Leekens يقعد ولا يروح، staff technique ميت، لا مجيد بوكرا ولا يزيد منصوري ولا السيد اللي جابو هذا Leekens ولا هذاك نكيز اللي راه معاه، في ربعه موتى، staff technique ميت و Leekens يروح. صافي، نجيبو staff جديد ونجيبو entraîneur جديد ونديرو président fédération جديد، تسمى نعاودوها zéro. صافي، l'équipe nationale ديالنا مشينا passage à vide 20 عام. تسمى كنتو ماكو حابين تقتلونا بالقنطه دوكا، هذه هي الحكايه. Parce que الشعب الجزائري هذا، تعرف علاش غاضتو l'équipe nationale؟ كيما علاش il est énervé؟ Parce que انا je suis algérien وانا شعبي. Les Algériens sont énervés parce que la seule fuite ديالهم من la vie quotidienne merdique اللي راه يعيش فيها، la situation actuelle اللي رانا نعيشو فيها، ربا زبل. Donc le seul éclair، si vous voulez، تاع الفرحه شويه اللي نشوفو في المنتخب الوطني، في l'équipe nationale اللي فرحونا دوك les 2 heures ما تخلص ال partie. هذا ما كان. اليوم الشعب الجزائري il est déçu parce que نحاولوا هذوك les 2 heures اللي بقعدوا له يفرح بهم شويه، هذه هي الحكايه. Donc نتوما اليوم حبيتو تزيدو تغموا دين باباه direct، ما يزيدش كاع يفرح.